أنا مريض معاني من مشكلة الشخير، وبصراحة سمعت عن حلول جراحية كثير ما حبيت ألجأ لها بسبب سايد افكت إلها من ما بعد العملية. سمعت عن نايت ليز جديد وكنت من حابب إني أشوفها وأجربها، وأنا سمعت إن هي عبارة عن 5 دقائق 10 دقائق بتنهي كل المشكلة من غير ألم أو أي جراحة. المفروض إن إحنا كمان شوي رح نفوت على الجلسة، إن شاء الله بتأمل إنه نكون بخير. أهلا كيفك؟ شو أخبارك؟ تمام؟ هلا بدنا نعمل لايك اوكي؟ نخلص من الشغل شغلتنا جديدة بس شغلتنا كلياتها المفروض منها بس نحكي زي ما قاعد الدكتور اسمه احنا رح نسوي الليزر رح نعرض صفحتنا لهذا الليزر وما فيها أي ألم ما فيها أي بياض بالنسبة لي. هلا مع هيك إذا حسيت حالك متضايق لأي سبب من الأسباب بس بدي إياك أعمل فيك تغيير اوكي؟ واو خلاص خلاص. هلا خلصنا جلسة النايت ليز، ما حسيت بأي ألم أو أي حرارة أو أي وجع، هي فترتها 7 دقائق، يعني هلا بلبس وبطلع شغلي بكمل شغل ما في أي مشكلة، إن شاء الله تكون حل مشكلة الشخير عندي. مرحبا. هلا خلصنا مجموعة عمليات نايت ليز والحمد لله كانت كلها تمام. ان شاء الله المرضى راح يكونوا مبسوطين. بتمنى من اي واحد منكم بيعرف عن اي مريض بيعاني من مشكلة الشخير انه يحولوا علينا، لانه هلا صار بامكاننا انه نخلصوا من هاي المشكلة وبالتالي من التبعات لمشكلة الشخير بدون مشاكل بدون اي تعقيدات من غير الحاجة لجراحة او اي تخدير او اي عمليات معقدة.